المختار. ايوا رواح خلاص نيت، راه حنا بغينا نكبو. ابا واش شديت الرخصة باش تحفر البير؟ واش على حاسي نشدو الرخصة؟ ايوا هاني زاد. ابا راه الا شدوك بوليس الماء كتحفر بلا رخصه راك تخلص الخطية. كيفاش البوليس ديال الماء؟ ايوا سيادي يما عمرنا نيت ما سمعنا به. اما يتناظروك باك غادي يمشيو له فليساتو. ياك دشي اللي تفيلي عليا زاد الشي اللي بغيتي لي نيت. ابا راني ما خايف غير عليك، على حقاش خاصك تشد الرخصة من الوكالة ديال الماء عاد تكمل حفير البير، حيت هي اللي متخصصة في هادشي. ابا راه الا خلاو اللي بغا يحفر يحفر بلا رخصه وبلا ما يشوفوا الموضع واش فيه الماء، من هنا لقدام ما نلقاو حتى قطيره ديال الماء. علاه ما عقلتش على عدي جار عمي الوزاني ماشي حفر البير بوحدو بلا رخصه وبلا ما تجي الوكالة دير الدراسة واش داك الموضع فيه بعدا الماء ولا لا، ومن بعد عامين لقاو جنابو واكحين بلا ماء، حيت هي اللي كتعرف واش باقي الخزين ديال الماء ولا لا، باش تبقى لميها لولادنا وولاد ولادنا. اسيادي اش دانا ودشي كامل، غدا ان شاء الله نهودو لل village لد الوكالة ديال الماء ونشدو الرخصة عاد نكملو حفير البير. ايوا درب حنيتا وليدي، ايوا الله يكون منك وليد اللي علمتنا بالراه موجودين هاد البوليس ديال الماء. ايوا سيادي الله يخرج تربيتهم على خير. ايوا من هنا لقدام با اي حاجة عندها علاقة بالماء سير الوكالة ديال الحوض المائي الكير زيز غريس اللي في ال village. الله من تعالى يكون منها agence دي.